Amis, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. لكم زين ان شاء الله. معكم سامر بن عيسى. نسي في اقل من دقيقتين نعطيكم يعني نعطيكم وشنو هو الحل الانجع وشنو هي احسن طريقه لا كلي اللي تقدروا تنجحوا فيها كي ديروا ان بروغرام سبيسيال بيرت دو بوا ولا بريز دو ماس مسكولير ولا ديروا ان بروجي مي c'est-à-dire pour changer pour gérer votre poids. وشنو هو الخطا الكبير اللي ديروه شنو هو الحل والحاجه اللي لازم تتبعوها اليوم ولو كان تبعوها كرويي موا كو فوزالي ريوسير فوتر بروجي وجامي ما تعاودوا تطيحوا ولا تزلقوا فيه باسكو فات راح تمشوا سوغ دي بون باز. الخطا الاول اللي ديروه كاع سي كو نتوما كي تحبوا تشيالو واش ديروا؟ الحاجه الاولى واش ديروا؟ تقولوا بلي انا لازم نحي 30 كيلو عندي ان سوربوا دو 30 كيلو اوكي دونك تعطيو اون كونتيتي فو كونتيفيي لي شوز لي زوبجيكتيف تاعكم سي تو افي نورمال زعما نتوما في ريزانكم سي اون ريفليكسيون سمارت اي سي اون فيكساسيون سور لوبجيكتيف تاعنا اي كاع نقولوا بلي لازمنا لوبجيكتيف il faut qu'il soit smart atteignable mesurable dans le temps délimité raisonnable et tout ça دونك هاد الحكايه تاع شحال نقص وكيفاش نقص سي فري سي هنا اون كونتيفي لي زوبجيكتيف تاعنا مي لا شوز لا بلوز امبورطونت لا ريفليكسيون راح نديروا يعني تفكير رجعي بالتفكير الرجعي هذا تمرقوا بلي راكم غالطين في لا ريفليكسيون هذه ونعطيكم الحل اون ميم طون. عندي 30 كيلو ولا 50 كيلو ابير 50 كيلو هما عباره عن تراكمات من عده يعني السلوكات تاعي هادو هما بزاف الوسط ديالي العمل ديالي لو مونك دو موتيفاسيون تاعي اللي يجيني يتاثر يعني بالوسط والعمل ديالي والحاله الحياه المعيشه يعني عايشها لي زونتيسيدون تاعي اي بلوس الخطا والحلول المتبعه اللي كنت نتبعها. باغ اكزومبل كاين بزاف فيكم يديروا ان ريجيم اليمونتير يشيانو يعاودوا يسمانوا كاين اللي دار يقول لك درت لي ريجيم تاع حياتي كاع اللي درتهم درتها 5 فوا 6 فوا نقصت 40 كيلو عاودت رجعت وي هنا الخطا الكبير سيتاجير الحلول المتبعه راكم تتبعوا فيها غالطه على باز. علاش؟ باسكو نتوما تخموا تبداو بالكونتيتاتيف تبداو تخموا تقول لازم نحي 40 كيلو ابخي تجيب وسائل لي موايان اللي تجيبهم واول وسيله اللي كاع الناس ديرها هي لو ريجيم اليمونتير تبدا به باش تشيان. سيرت لو ريجيم اليمونتير يقدر يمشي شهر شهرين 3 شهور 4 شهور با بلوس 5 شهور ماكس با بلوس. دونك واش لازم دير؟ لازم تشوف روحك حط روحك انت كإنسان شوف روحك قاعد مع روحك دير اون ريفليكسيون حط روحك كإنسان وشوف روحك كنموذج وشوف الخراب اللي راه صاري في حياتك وي شوف لو ديزوردر اللي راهو صاري لك في حياتك شوف لي فريكونطاسيون لي موفيز فريكونطاسيون راك تدور معاهم الناس اللي راهي اليوم يعني تاثر عليك بطريقه سلبيه وايجابيه. شوف العمل اللي ما يخليكش دير اون اكتيفيتي فيزيك ولا ما يخليكش تعيش بطريقه عاديه. tu prends pas plaisir كي دير لي زاشا ما عندكش الوقت باش تروح تشري لي زاشا ما عندكش الوقت باش تطيب كي veut dire tu manges فاست فود tu manges fast ماكل شارب الساندويتش تضرب. دونك هنا كاين ان سيغتان ديزوردر سيتادير افون دو بونسي للكونتيتاتيف اي كونتيفي لي زوبجيكتيف تاعك شونجي لو كاليتاتيف تاعكم شونجي لي زابيتود تاعكم السلوكات ديالكم لازم يتبدلوا. ديروا حياتكم نموذج وشوفوا الخراب اللي راه صاير في حياتكم وسقموا الخراب هذا لو ديزوردر ماشي نقول لكم بلي حياتكم مخربه سادير كاين ان سيغتان ديزوردر وسلوكات اللي يتبعوا هذاك لو ديزوردر اللي يخليوك تكون في هاد يعني الوضعيه اليوم اللي راك بوسيبل 100 كيلو 120 كيلو 150 كيلو وهذا الخراب انت تقول باللي نو انا جام مونجي وي كاع نحبوا ناكلوا بصح واحد ما يحب يخرب حياته واحد ما يحب يمرض. دونك دوكو هنا باسكو لا ريفليكسيون هذا الانسان هو مستقنع باللي يا ان سول بليزير دون لا في اللي يخليه يخرج من ليطا ايموسيونيل نيجاتيف. دونك واش نديرو حنا كي نروحو ناكلو اون كومبونس لي شارج ايموسيونيل نيجاتيف اللي رانا عايشينهم في حياتنا لو ستريس تاع البولو الخدمه الوسط العيان لا فامي اللي تهبلني اشاك فوا ان ايشاك ايموسيونيل مشاكل الحياه كاع واش نحبوا نكومبونسيوها كاع هاد الصوالح نحبوا نكومبونسيوهم بالاكل والاكل هذا دونك هاد نحوسوا على اون شارج ايموسيونيل بوزيتيف اي دونك دوكو نروحوا لو غرا لو سكر لو فاست بلا ما نعياو ناكلوا وما نديروش لاكتيفيتي فيزيك باسكو لاكتيفيتي فيزيك في حد ذاتها عباره عن agression c'est une agression تاع le corps. Pour aimer l'agression هذه لازم السلوكات ديالكم يتبدلوا. Donc je vous conseille et c'est très efficace لو كان اليوم تاخذوا يعني بعين الاعتبار هذه النصيحه شونجي الكاليتاتيف شوفوا لوحدكم وشوفوا لو ديزوردر اللي صاروا في حياتكم وشنو لازم تصحوا
تصحوا هاد الديزوردر، هاد الخرابي بحياتكم. باغ اكزومبل انا ما عنديش الوقت باش ندير نشاط رياضي، اوكي، ونقول بلي ما عنديش الوقت توجور عندي لي زوبليكاسيون. نو سوي ديزولي، تقدر لازم تليبيري بارفوا 3 فوا بار سيمين 45 مينوت باش دير اون اكتيفيتي فيزيك. اون اكتيفيتي فيزيك ديرها في دارك، ديرها في الطريق، تروح تجري الصباح العشيه تقدر ديرها. لو كان تحب اليوم دير 2 سوايع في النهار سبور لو بلو نورمالمون دو موند، غير ما تكسرش راسك. دونك ما هذا الا وسيله باش تهرب من لا ريسبونسابيلتي ديالك. الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه، يفوا الخراب راهو صار، يقدر الخراب يكون العمل ديالك. العمل ديالك اليوم اللي ما يساعدكش، العمل ديالك اللي يدير لك اون بريسيون كبيره. سي فغي، انت واش راح تقول؟ تقول باللي عندي بوكو ستريس في لو بولو اي دونك دوكو وليت ما نتبعش اون هيجيان دو في وتوجور ستريسي. نو، دون لابسولو انت حبيت هذا لو ستريس، انت ما حبيتش تبدل الكاليتاتيف ماشي الحق الكونتيتاتيف. اي دونك لي جون، شونجي لو مود دو في ديالكم. Tracez un mode de vie sain, ok, équilibré, basé sur une activité physique, une bonne alimentation. بزاف صوالح يتبدلوا في حياتكم، كي تبدلوهم هنا لو كونتيتاتيف يل فا سويفر، راح يرجع. اي لا فوت اللي يديروها الناس يفورسيو لوحديهم اون غاردون ريزومي. وين راهو هنا ونكمل لو ريزومي؟ الناس يديروا دي زيفور بور ميغرير، il associe les efforts ديالهم لان ريجيم اليمونتير et on garde pratiquement les mêmes routines. دونك هنا كاين تضارب. لي روتين والسلوكات اللي كنت فيهم عطاو لك وضعيه اكس، من انت حبيت تخرج من الوضعيه اكس تروح للوضعيه ايغريك on gardant pratiquement les mêmes conditions de vie. نو جو سوي ديزولي، بور اريفي للايغريك ديالك لازم تبدل تان السلوكات ديالك في الايغريك باش تتماشى وماش ما ديرش لي في يويو اللي سميه يويو اللي ما نامنش به كاع، وماش تخرج من هذه الوضعيه اللي راهي فيها وماش تربح حياتك. دونك لي جون سي سامبل، سي ان كونساي. كاين بزاف اللي ما يفهموش وكاين شويه اللي يفهموه، اللي يقدروا يفهموه ان شاء الله لا سونساسيون ديالهم تكون على اوتور فورت، ماشي يقدروا يبدلوا حياتهم. شونجي الكاليتاتيف، شونجي السلوكات ديالكم، لو بوا ديالكم راح يتبعكم لو بلو نورمالمون دو موند. دير لي لا بيش نهاركم زين.